اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس طيب طاهر موتر مطهر منور في البيت والهرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشام شفيع الممصاح بالجود والكرم سيدنا ومولانا محمد عين العنايات وكنز الهدايات تراز الهدى لناصر الملال سلطان الطريقات برهان الحقيقات زينة المعرفات شمس الشريعات شفيع الأمات كاشف الغمات عليهم سراج العالمين والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره وعند سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين وأدنى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلة في الدارين صاحب قاب قوسين حبيب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولا الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله أيها المشتاقون بنور جماله بكماله كشف